قالوا ناس زمان: اللي ما يسال عليك ما تسال عليه، ما تكثر الملامة عليه، واللي جا مرحبا به، واللي راح بالسلامة، واللي ما يعرف قيمتك ما تمشيلو، واللي ما يعرف مرتك ما تشكيلو، واللي نساك انساه، ولو كان جا فيه الخير راه تفكر الخير اللي عملتو معاه، واللي يحوس عليك يعرف المرسم وين يلقاه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صباح الخير عليكم خياتي، مرحبا بكم في قناة أم سارة. إن شاء الله كامل تكونوا ملاح وبصحة وعافية، surtout الصحة يا البنات، surtout الصحة، والله غير اللي يفقدها اللي يعرف واش معناتها. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والله يشافي كل مريض، والله يحفظكم كل عزيز، وربي يحفظكم ان شاء الله لينا يا ربي. هذه la vidéo تاع نهار اليوم هو روتين من روتينات الخريفيه اللي اخترتها لكم ان شاء الله لهذا النهار. على بالي باللي طولت فترة كبيرة ما بنتش في السوشيال ميديا، ما بنتش في اليوتيوب، لظروف خاصة، كما على بالكم، الخدمة، الدار، العائلة، الوليدات، يعني للاسف يعني والله مانيش لها حتى باش نعيط لوالديا. هنا كندا تشغلك بزاف، الوقت قصير بزاف، نهار يفوت بالخف، جري جري جري، تخرجي على 5 تاع العشية من الخدمة، تدخلي عفوا directement للدار، تروحي تجيبي وليداتك، تروحي تدخلي للدار كي عارفه مع les devoirs تاعهم، تعاودي تركزي تانيك مع العشاء تاعهم والفطور اللي يدوه معاه غدوه، كل حاجة يعني كل حاجة غير جري يا لطيف، الدنيا هذه غير جري. وبدات هنا كندا، يعني je sais pas est-ce que البنات اللي في الخارج يقدروا يكونفيرميو لنا هذه الهضرة، يعني vraiment vraiment الوقت قصير بزاف والجري ما يحبسش. ربي يكون معنا، هذه هي الدنيا، الدنيا اصلا ربي قال لك الدنيا هذه هي غير كما قال لك ما تسواش عند ربي جناح بعوضة، يعني غير حنايا نكبروها ونطلعوها ونصغروا يعني حنا صراحة ما نعرفوش ما نعرف. وبلا ما نخرجوا على الموضوع البنات، درت لهم الصباح كي نضنا، هذا c'est un week-end و en même temps حبيت نقاسم معكم un petit routine الصباح كيفاش درت الروتين، en même temps on se prépare pour l'hiver. تاني كان اخر نهار نتاع باربيكيو درناه انا والبنات حباباتي، كانوا عندنا deux anniversaires نتاع الدراري، فخرجنا درنا une grande pique-nique انا وحباباتي وخياتي تو في الغربة، درنا un barbecue، درنا une marche، درنا c'était très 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 bien passé الحمد لله. و même temps حبينا تاني كنودعوا فصل الخريف والربيع والصيف، وندخلوا في ونغلقوا القاموس وندخلوا في فصل الشتاء والبرد والثلج، ما كان لا خرجه لا درجه. en tout cas ماشي ما نخرجوش، ولكن نخرجوا هكا pour يعني عند بعضياتنا للديور، نديروا des هكا ملاقات في الدار، نديروا عرضات et tout، ولا من داك نكرو une salle هكا salle des fêtes هكا pour des anniversaires، ولا c'est juste des petites salles، ماشي salles des كبار et tout، mais des petites salles هكذا تاع les anniversaires et tout، باش نتلموا برك حنا، parce que الله يبارك العدد تاعنا كبير والدراري et tout، alors يليق لهم un grand espace باش نتلاقاو. وهذه هي. ودائما الصباح الواحد في ال week-end مع الدراري et tout يحب يعني يعطيهم وقته، يعني نتلاهاو بوليداتنا، نتلاقاو ونخرجوا ونتلاقاو مع الاحباب، يعني ولا غير تلموا الوقت ما كاش. قلت لك حتى والديا ما نقدرش نعيط لهم من ال week-end لل week-end، يعني des fois كاين des week-ends ما با نتلاقاش بهم. alors هنايا البنات، درت حبيت نوجد برك يعني فطور خفيف للزوج تاعي، درت لهم، درت له، voyons، درت له des دجاج croustillant ودرت شوية سلطة، يعني حب حاجة خفيفة في الفطور، درت له هكا وخليتهم له، قليتهم له وحطيتهم له. en même temps انايا درت شوية وجدت حويجات، درت شوية مملحات، وحلويات تانيك البنات داروا حلوة، تانيك كل وحده واش جابت، و en même temps درنا الباربيكيو كيما قلت لكم باش، voilà باش نتلاقاو برا. وفي البكور بركة، يعني كي تبكري النهار يكون طويل ويكفيك وتقضي صوالحك وتشوفي وليداتك وتلاقي مع صحاباتك وتتمشاي وديري العشاء وديري الفطور وتنقي دارك، كل شيء يجي متول كي تبكري. Bien sûr كي تنوضي retard كل شيء يكون retard، ما حاجة ما تلحقيش عليها. Alors انا نحب بزاف نبكر في ال week-end، ماشي نبكر à 5 du matin mais à 6h30 7 نكون déjà نايضه، نطيب قهوتي، نستغل قهوتي. Parfois نحب نوض ثاني قبل الدراري باش نستغل قهوتي الصباح الله وحدي، و parfois نحب نوض معاهم، يعني ندير لهم des crêpes، ندير لهم هكذا des petits déjeuners باش كيما قلت نتلاقاو عائليا en même temps. تانيك خفيف ظريف، تفوتي كي تفوتي هكا تسيقي دارك. انا toujours نهار عندي ال week-end، نهار ما نخرجش فيه ندير فيه ال ménage، ونهار الاخر ندير فيه كيما نقول لك نخرج ندير pique-nique، نخرج برا et tout. Alors باش تانيك ما تدخليش كيما نقولوا حنا في dépression، surtout هنا في كندا ما نخرجوش، نخدموا 5 jours sur 5 sur 7، ونعاود تانيك ال week-end غير وين غير ménage وغير مصروف وغير قضيان et tout، يعني تدخلي في حيط وتدخلي في dépression facilement. Alors نحبوا نورغانيزي وقتنا شوية للخرجه وشوية لداري وشوية لوليداتي وشوية هذه هي. Bon البنات، حبيت نقاسم معكم هذه الوصفة الهايله هايلة هايلة بزاف نتاع واسمها الباتنيه. كل واحد واش يقولها، كاين اللي يحب يقول خبز تونس، كاين اللي يقولها هذه، يعني تشبه شوية البسبوسه ولكن ماشي بسبوسه، يعني vraiment تجي هايلة هايلة بزاف. Alors انا واش ندير؟ ندير كاس زيت، كاس سكر، وكاس نتاع البيض، يعني نفس الكاس اللي يعني البيض ça dépend، كاين كل واحد الحجم تاع البيض تاعو. انا دات لي حوالي 4 حبات بيض. كاس زيت، يعني هذه ماشي لازم تطربي البيض وحده وتطربي ديك وزيد الزيت بشويه، non، هذه كلش سهلة مهله وديريها وانت عينيك مغمضين. تحبي ديري المكسرات، تحبي ديري الجوز، تحبي ديري الكاوكاو، تحبي ديري فيها اي نوع من المكسرات. وانا درت الجوز الهند، كان عندي غير الجوز الهند في الدار، درت جوز الهند، كاس noix de coco، وديري تانيك يعني la chapelure تانيك على حسب الحاجه. هي la chapelure تجيك واحد كي ديري كاس تاع noix de coco، انا جاتني حوالي كاس و اسناو، يعني نعبر معاكم زوج كيسان وربع، normalement زوج كيسان وربع نتاع la chapelure. Alors وهادو هما، وكيما قلت لك تحبي تنسميها تانيك بالعطر نتاع ماء زهر. درت حوالي زوج معالق هكذاك تاع الماء زهر غير باش تعطيها نكهة خاصه. كيما قلت لكم انا ما كاش عندي الوقت باش ندير باسينه، اصلا الباسينه تاعنا كانوا كامل occupés فيهم اللحم et tout، المرقاز et tout. Alors ما قدرتش ندير يعني باش نخويهم و تا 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 تا، راكو عارفين. Alors درت غير في هاد la boîte، ال boîte à manger سموها boîte نحط فيها الماكلة et tout، وخلطت فيها وهذه هي. المهم تجي بنينه وتجي شابه وياكلوها. المهم عجبتهم البنات وقالوا يعطيك الصحة وقالوا يعطينا الوصفه، واني حبيت نتقاسمها معكم نتوما تانيك، toujours كيما حاجة تخرج لي شابه نحب نقاسمها معكم. Bon تدهني ال moule تاعك هكذا bien بالزبده تاعك ولا بشوية زيت، انا دهنته بالزبده، وتحطي الخليط تاعك كيما راكم تشوفوا. يجي الخليط مايه، ما يجيش يعني ماشي يجي كيما المسكوتشو، فهمتوا؟ بالنسبة للقطر اولا العسل، درت فيه زوج كيسان نتاع السكر مقابل 3 كيسان ونص نتاع الماء، ودرت معاهم عصره تاع قارص ولا شريحة تاع قارص. المهم هذه هي، وتخليه يغلى 10 دقائق وتطفيه. ومن بعد كي ديري بارد في سخون، يعني كي تبرد شوية الشربات والاخرى غير تخرجيها من الكوشة شربيها وخليها، غطيها وخليها تشرب في غرضها. Bon بالنسبة للمملحات اللي درتهم، انا درت شوية نتاع les quiches بالفرماج والدجاج والبصل، تجي هايله، تجي مفرمجه كيما تقول صاحبتي، تقول لك تجي مفرمجه هايله. Alors واش درت؟ درت البصل قطعته، الدجاج على حسب اللي عندك، وتقليهم، ومن بعد ديري la crème fraîche، ومن بعد ديري الفرماج اللي حبيتي. نحب هذاك الفرماج تاع La Vache qui rit ولا فرماج هذاك، يعني واش سموه، المهم فرماج كيما La Vache qui rit، وديري الفرماج تانيك تاع لي ترابا، ديري موزاريلا ولا شيدار ولا اللي كي حابه، وتحطيهم في الاخرين في les quiches تاوعك، وترابي عليهم الفرماج وطيبيهم بالصحة والهنا. المهم البنات، رانا خرجنا انا والبنات، درنا باربيكيو، كل وحده واش شدت. كاين اللي شدت حكمه الدراري اوكيباتهم، كاين اللي جابت هاد. جابت المملحات، كل واحدة واش جابت، كل واحدة كاين اللي جابت les gâteaux، و bien sûr درنا cotisation تاع الباربيكيو باش هكذا كل واحدة واش جابت تانيك، وحطينا تانيك شوية دريهمات. المهم الواحد l'humeur تاعه، en même temps الواحد تانيك يشبع من حبابة ويتلاقى مع صحابه، مع العائلة الزينة et tout. Alors هذه هي البنات، و en même temps درنا des anniversaires تانيك للدراري، فرحناهم، وهذه هي. هنا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، ما نكونش تقلت عليكم. حبيت برك نقاسم معكم، هذه هي كما قال لك، نقاسم معكم شو بغيت نقول، الاجواء نتاع اخر ايام الخريف، ونبداو نوجدوا رواحنا ونحضروا رواحنا ان شاء الله للشتاء، وخلاص c'est fini الخرجات، c'est fini. وهنا نخليكم في امان الله وسلام الله عليكم.